السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني السادة الأساتذة والأستاذات، نتمنى أموركم وأحوالكم طيبة. من خلال هذا الفيديو التوضيحي غادي نتعرفوا إن شاء الله على كيفية إنجاز درس عن بعد باستخدام منصة مايكروسوفت تيمز. فبعد إضافة الأقسام المسندة لكل أستاذ إلى منصة مايكروسوفت تيمز تظهر على هذا الشكل sous forme d'équipe. Voilà. Donc هنايا عندنا activité, les activités, conversation يعني pour faire des conversations avec les élèves. هنايا les équipes ou bien الأقسام الافتراضية, devoir هنايا من أجل إنجاز فروض. وهنايا calendrier يعني باش نحددوا مواقيت إنجاز فروض أو بيان دروس عن بعد مع التلاميذ. هنايا ابليكاسيون. بالنسبة لهنايا تيليشارجي لابليكاسيون دو بيرو. هنايا إلا بغينا لابليكاسيون تكون في لو بيرو ديال البيسي ديالنا. وبالنسبة لهنايا فعندنا دي زابليكاسيون اللي ممكن نستخدموهم دون فاسون يعني غراتويتمون وممكن حتى نتيليشارجيوهم. دونك هنايا كنضغطوا على هذا البوطون rejoindre ou créer une équipe. حنا بغينا نديروا لا كرياسيون دون équipe، نخلقوا واحد القسم افتراضي. دونك هنايا كري كنضغطوا على هنا créer une équipe كلاس باغ اكزومبل. غنسميو هذا القسم تيست. وهنايا ديسكريبسيون فاكولتاتيف يعني من الاختيار ديالكم. وهنايا سويفون. من بعد ajouter des contacts à test des élèves. غنأجوتي هاد لي زيليف عبر الاسم الكامل لكل تلميذ، والاسم الكامل خاصو يكون صحيح ما فيه حتى شي خطأ سواء باللغة الفرنسية سواء باللغة العربية، او بيان الكود مسار ديال التلميذ. كنحط هنايا الكود مسار ديال التلميذ و كنضغط على اجوتي. ويمكن ليا في نفس الوقت ناجوتي دي زونسينيون. دونك هنا انيوري ما غادي ناجوتي حتى تلميذ، فهنايا جوست ان تيست. دونك بعد الكرياسيون ديال هذا القسم الافتراضي تيست، دونك هاد الواجهه هي اللي كتهمنا بالدرجه الاولى بوبليكاسيون. وكاين دوطخ اونغلي، كاين فيشي، بلوك نوت دو كلاس، دوفوار. دونك هنايا بالنسبه لانجاز فروض عن بعد. مازال ان شاء الله غادي نشوفوا يعني واحد الفيديو توضيحي حول كيفيه انجاز فروض عن بعد، وذلك باستخدام دي فورمولير. وهنايا نوت اي انسي دو سويت. دونك بالنسبه للبوبليكاسيون هي اللي كتهمنا بالدرجه الاولى، فهاد الصفحه هذه يمكن لي نتواصل مع التلاميذ ديالي، نكتب يعني دي ميساج. وبالنسبه لهاد لي ميساج ممكن انني يعني ندير دي موديفيكاسيون بالنسبه للكريتور. هنايا مثلا غرا ايطاليك اي انسي دو سويت، راه كاين بليزيور اوبسيون هنايا كما كتشوفوا. وهنايا ممكن اجوتي جواندر دي فيشيي عندي في لو بيرو de mon PC, par exemple présentation PPT ou bien document PDF ou bien document Word, les emojis, on a les gifs et ainsi de suite. On a pour envoyer, c'est pour envoyer. ou هاد l'option هي اللي كتهمنا rejoindre maintenant هذه pour créer donc واحد درس افتراضي عن بعد التلاميذ. هذه هي لوبسيون اللي كتهمنا بالدرجه الاولى. بالنسبه لونغلي فيشي، فكما كتلاحظوا عندي هنايا نوفو pour créer un nouveau dossier ou bien un document dans cet emplacement. Charger pour charger des fichiers à partir de votre ordinateur vers cet emplacement. يعني الا كليكيت على charger des fichiers ou bien des dossiers يعني à partir
انطلاقا من لو بيرو دو مون بيسي، وكنختار لو فيشيي سوا سو فورم دو فيديو بيان سو فورم دو بريزونطاسيون ou bien sous forme de document. On a copié le lien ou qu'on peut télécharger. Télécharger, on a besoin de télécharger tous les documents qui sont partagés dans cette équipe-là. Ou ajouter du stockage cloud, et ainsi de suite. Donc, اللي كيهمنا من الدرجة الأولى كما قلنا هي publication. وهاد l'option هذه rejoindre maintenant. Donc كنضغط على rejoindre maintenant من أجل إنجاز درس افتراضي، درس عن بعد. دونك كنضغط على هاد البوطون، فهنايا غادي نديزاكتيفي الكاميرا، نديزاكتيفي الكاميرا. وهنايا عندي هاد لوبسيون بلانيفي اون ريونيون، يعني بعد إنجاز يعني هاد الدرس الافتراضي مع التلاميذ ديالي ممكن انني نحدد معهم موعد من اجل درس افتراضي اخر. وهنايا وولي اجوتي ان سوجي مثلا كور الدرس الاول باغ اكزومبل كندير rejoindre maintenant. دونك كيف ما كتلاحظوا هنايا عندي هاد لي زوبسيون هادي pour activer la caméra. donc بالنسبه للكاميرا ديالي اللي ديزاكتيفي. ميكروفون فإلا ضغط هنايا اللي ديزاكتيفي. muet فوالا activer le son. هنا عندي partager autre action غادي نشوفوهم من بعد. ou afficher la conversation avec les élèves. donc هنايا pour discuter avec les élèves. وهنايا masquer les participants et هاد لو بوطون هذا pour raccrocher يعني pour finir la réunion avec les élèves. فاللي كيهمنا بالدرجه الاولى partager. donc soit partager présentation PowerPoint ou bien tableau blanc collaboratif. هذا بالنسبه les enseignants de mathématiques par exemple. إلا بغا باغ اكزومبل الاستاذ يكتب ليهم واحد لا فورمول في لو طابلو بلون يمكن ليه يستخدم هاد لوبسيون هادي. ou bien كاينه parcourir دونك سوا parcourir لي كانو اي لي زيكيب نشوف دوطر يعني ايكيب لي دوكيمون بارطاجي في هاد لي زيكيب ممكن نستخدمهم بالنسبه لهذا القسم الافتراضي. ou bien OneDrive ça veut dire tous les fichiers tous les documents كاع اللي قمت بالحفظ ديالهم في هاد OneDrive. الا باغ اكزومبل بغيت نختار شي دوكيمون ونبارطاجيه مع لي زيليف ديالي وكاين شارجي ا بارتير دو مون اورديناتور. باغ اكزومبل عندي واحد البريزونطاسيون بويربوينت بغيت نبارطاجيها مع لي زيليف ديالي قديتها في البويربوينت وكاينه هنايا في لو بيرو. دونك كندير دوبل كليك وكتطلع لا بريزونطاسيون بويربوينت كيشوفوها التلاميذ. بالنسبه لهاد اوتر اكسيون دونك هنايا افيشي لي بارامتر دو بيريفيريك لي نوت دو ريونيون لي نوت بطبيعه الحال اللي تناقشوا افيك لي زيليف في هاد لا ريونيون. باسي او مود بلان ايكران لا بغيت ندير مود بلان ايكران. وهنايا لو كلافي فوالا. ديزاكتيفي لا فيديو اونطرونت. واللي كيهمنا بالدرجه الاولى هي هاد ديماري لونغوجيسترومون. بوركوا لان كاين دي زيليف اللي ما غاديش يلتحقوا بهاد الدرس الافتراضي غيبوا باغ اكزومبل. فملي غادي يجي غادي يدخلوا القسم ديالهم وغادي يلقاو في بوبليكاسيون لا ريونيون الي دونك انغوجيستري ويمكن ليهم يدخلوا لهداك لونغوجيسترومون ويتبعوا الدرس الا ما حضروش الا كانوا غايبين. دونك هنايا ديماغي لونغوجيسترومون هذه ما نساوهاش ضروري نحاول ما امكن اي درس خاصو يتسجل يعني ناخذ بعين الاعتبار التلاميذ اللي كيغيبوا لهاد الحصص هذه.
فغادي نضغط على ديماري لونجسترومون. كما كتلاحظوا كيطلع عندي هنايا دونك راه كيتسجل الصوت ليكرون، كيتسجل الدرس دو ا ا زد. فوالا فملي كنغاكروشي فهداك لونجسترومون كيطلع ليا في هذيك لاباج بوبليكاسيون ديال القسم ديالي. فوالا بعد ما ضغطت على partager, parcourir, charger à partir de mon ordinateur واختاريت الدوكيمون اللي بغيت نبارطاجي avec mes élèves. اختاريت هاد لا بريزونطاسيون فكندير دوبل كليك. فوالا هنا قالك سويشي اكزيست ديجا رومبلاسي، ماشي مشكل، غير باش نعاودو نوريك كيفاش كيتشارجا هاد الدرس بويربوينت. فوالا فوالا هنايا كنتحكم، هنايا كنمشي هنايا فوالا وكنبقى نهضر نشرح introduction, indiquer voilà le sujet de la présentation, puis on va expliquer en quoi la présentation est importante pour le public et ainsi de suite. Voilà, une fois installé, arrêtez la présentation. وهنايا l'enregistrement ديال la réunion راه donc la réunion est en train d'être enregistrée. دونك هنايا بالنسبه لي بارتيسيبون تيكون هنايا باغ اكزومبل كاين التلاميذ ديالي في القسم راه ديجا كنكون اجوتيتهم ملي كريت دونك ديال لا كرياسيون دو جروب او بيان ديال لا كرياسيون ديال هذا القسم الافتراضي. وهنايا ممكن ناجوتي دوطخ اليف لي زانفيتي مثلا اللي بغيتهم يحضروا لهذا الدرس. كنضغط على هنايا وكنكتب لو كود مسار او بيان الاسم الكامل بشرط انه يكون صحيح لهذا التلميذ. فوالا دونك اون فوا كنسالي لا ريونيون كنضغط على راكروشي. دونك هنايا التلاميذ اللي كانوا غايبين ما حضروش الحصه فيمكن ليهم يلقاو في لونغلي بوبليكاسيون لا بريزونطاسيون. دونك كيديروا دوبل كليك فوالا وكيفتحوا البريزونطاسيون يتبعوا التيتر دو بريزونطاسيون. فوالا وكلشي باش نعاودو نوريك. فوالا puis allez arrêter la présentation. فوالا حاجه اخرى غادي نشوفوا كومون جيري اون ايكيب. فكنمشيو لهاد ليكيب او بيان هاد القسم الافتراضي تيست. فهنايا ماسكي كاين جيري ليكيب، كاين اجوتي ان كانال، اجوتي ان مومبر الا بغيت اجوتي ان اليف، كيتي ليكيب، موديفي ليكيب بغيت نموديفي شي حاجه درت موديفي ليكيب باغ اكزومبل هنايا خاص يكون نيفو سكوندير وهنا كنختار لا ماتيير باغ اكزومبل سيونس العلوم وكنختار ليماج باغ اكزومبل هادي نشوفو هادي باغ اكزومبل. فوالا وكنمشي هنايا وكنضغط على ميتر اجور. هذا من ناحيه سوبريمي ليكيب الا مابقاش عندي الغرض ليكيب كندير ليه سوبريمي. دونك هنايا اوبتونير ان لين فيغ ليكيب هذه مهمه حتى هي. باغ اكزومبل الا كان عندي الكونت الا كنت كنتواصل مع التلاميذ عبر الفيسبوك ولا عبر الواتساب وبغيت شي تلميذ يلتحق بهذا القسم ديالو ف احسن حاجه ندير هي انني نكوبي هاد لو لين ندير ليه كوبي و كنمشي كندير ليه كولي فوالا اي اونفوي. بالنسبه لوبسيون اجوتي ان كانال فكنضغط على هنايا وكما قلنا اجوتي ان كانال. فعلاش كتصلح هاد اجوتي ان كانال باغ اكزومبل عندي القسم الافتراضي ديالي فيه 30 اليف 30 تلميذ فبغيت ندير الدعم ل 10 ديال التلاميذ. فهنايا كندير النو دو كانال كنسميها باغ اكزومبل الدعم باغ اكزومبل الدعم. هنا ديسكريبسيون فاكولتاتيف كنجي هنايا الكونفيدونسياليتي
واش غتكون اكسيسيبل ا تو لي ممبر دو ليكيب؟ لا، غادي تكون اكسيسيبل لجوست واحد الفئه، العشرة ديال التلاميذ اللي بغيت ندير ليهم انا الدعم. دونك غادي نضغط على بريفي اكسيسيبل اونيكمون ا ان جروب دو بيرسون دون ليكيب. فوالا كندير سويفون وكنختار هنايا هادوك التلاميذ. بطبيعه الحال كنضيفهم يعني عبر لي كود مسار ديالهم. فوالا ومن بعد دونك هنايا جوست مثال، من بعد كتكريا ليا هاد القناه. دونك غنجيو لهنايا، ها هي عندي جينيرال هذه خاصه بالقسم ككل بهذيك لي 30 اليف، ودعم خاصه بهذوك لي دي زيف، هذوك 10 ديال التلاميذ. وكان هنايا بوبليكاسيون كنتواصل معاهم هنايا يانس دو سويت، وندير معاهم حصص عبر هاد لوبسيون هذه rejoindre maintenant. دونك هذا فيما يخص هذا الفيديو التوضيحي